النهاردة هتكلم عن موضوع مختلف تماما ورمز مهم جدا، وربما يكون كثير من الناس بيحلم بيه أو يعني بيحس بيه في المنام، ولكن ما بيعرفش تفسيره ايه، وهو الكحة أو السعال في المنام. الكحة أو السعال في المنام ليها تأويلات كثيرة جدا، وأنا هقول بعض تأويلاتها المهمة في الفيديو ده، لأن طبعا زي ما احنا عارفين أي رمز ما بيبقاش ثابت لكل الأشخاص. أولا الرمز بيفسر على حسب حالة الرائي، وعلى حسب حالته الاجتماعية وظروفه وحياته بتكون عاملة ازاي. هل بيعاني من حاجة معينة، من هم معين، من كرب معين. فهنا ان شاء الله الرمز ده انا هفسر هذا الرمز، ولكن طبعا تفسيره مش لكل الاشخاص. هقول بعض التأويل المهمة في رمز الكحة او السعال في المنام بتدل على ايه. طيب، بداية الكحة لو حد شاف نفسه ان هو بيكح او بيسعل في المنام، ده احيانا بيدل على ان صاحب المنام دائم الشكوى، يعني بيقعد يشكي عن حاله للاخرين، عن همه، عن همومه، عن كروبه، وعن مشاكله. دائم الشكوى، ما بيبطلش شكوى عن حياته للي حواليه. احيانا برضو الكحة او السعال في المنام بتحذر او بتكون تحذير من الله سبحانه وتعالى للرائي ان هو داخل على مرحلة في حياته تعب وهموم وكروب. يعني اذا كان الرائي في الوقت دوت داخل على امر معين، ممكن يكون لو شاف نفسه ان هو بيكح او بيسعل في المنام، يكون الامر دوت هيجلب عليه بعض الهموم وبعض الكروب. فدي بتبقى رؤية تحذيرية من الله سبحانه وتعالى. وطبعا احنا عارفين ان ده داء، وربنا بيدي مع الداء الدواء، والدواء بتاع هذه الامور او التنبيهات او التحذيرات هي كثرة الدعاء لله عشان ربنا يرفع عنا البلاء. طيب، ايه تاني؟ هو ربما تأويل الكحة والسعال ايضا بيكون ان صاحب المنام نفسه هيتعرض لكثرة الكلام والقيل والقال الغير لائق. يعني في حد هيتكلم في حقه بالباطل، كلام غير لائق، هيقول عليه أقاويل وكلام ما حصلتش، تهم هو هيتهم بيها، ولكن للأسف الشديد كلها باطلة. وإن طبعا الأشخاص اللي بيعملوا كده خبثاء، عايزين يوقعوا الرائي في كثرة الكلام والمشاكل والهموم.